أمنيتي نزور بقاع المقدس، أمنيتي نزور بقاع المقدس، أمنيتي ختمة يعني الثانية دي في الأكاديمية نختمها. راني في الأكاديمية من البقرة، راني في الأعراف. وأمنيتي أنا أمنيتي هكا يعني واش الأمنية تاعي برك، ما نتمنى والو، ما نتمنى حتى شيء. فاهم يا تبارك، كلينا شربنا حوسنا ولدت زوزت، راني جدة درك، راني جدة. الأولاد عندهم الأولاد والحمد لله، ويبارك لهم الله فيهم إن شاء الله، ويعطيهم ما يتمنوا، ويصلح لهم في وليداتهم ولاد الأمة الكل. نقراني حتى البصر مانيش نشوفه، شقع الشبكية عندي نمبريمي فيه أوراق بيض والكتيبة كحلة باش نشوفها. وعدت من بعد نرقد بيه ونوض بيه. حاجة واحدة يقولوا لي كي تقريه مع الفجر مع صلاة الصبح. لا، أنا صلاة نوض نصلي الصبح، نستنى أنا نقرأ في الليل، نقعد حتى للساعتين تاع الليل مع الثلث الأخير تاع الليل، نتفرغ الشغل الدار ونقعد.